بنرحب فيكم على كمان حلقة من حار نار. التحرش الجنسي مشكلة اجتماعية من المشاكل الأساسية بالأردن. تضعف قدرة المرأة من إنها تعيش حياة طبيعية. كل جانب بالحياة بصير أصعب، من الذهاب إلى الشغل أو الدكانة أو أي حاجة يومية، بتخلي المرأة تحس حالها مغتربة ببلدها، وهذا الإشي بيأثر علينا كلنا إنه نص الشعب يكون مو مرتاح في حياته اليومية. قررت الطالبة راما حمد تعمل دوكيومنتري قصيرة عن هاي المشكلة. الدوكيومنتري عبارة عن شابات خلوا هوياتهم مجهولة، حكوا عن التحرش الجنسي اللي تعرضوا له. اليوم معنا ضيف. أهلا راما، شكرا لوجودك اليوم معنا. أهلا أهلا أهلا. هلا قبل ما ندخل بالحوار ونحكي عن الفيديو، بدنا نسألك بس تعرفين عن حالك وتعريف عام. أنا اسمي راما حمد، تخرجت IB يعني هاي السنة، عمري 17 سنة. أنا اللي عملت جوردن سبيك أب وطلعت الفكرة. والتحرش مشكلة بنعرف خطرها، وكثير منا إذا مو كلنا شفناها بعيننا، ومع هيك لسه ما بنحكي بالموضوع قد ما لازم. حابين نعرف شو أعطاك جرأة لتعمل هذا الفيديو وتتكلمي عن هذا الموضوع. هلا بصراحة أنا بالIB مطلوب مني أعمل إشي اسمه كاست بروجكت، وكتير ناس هو يعني بروجكت صغير، مش مطلوب منك تعمل إشي إنه كبير عليه. بس بهذيك الفترة كان كثير إنه عم بسمع قصص من صحباتي ومن ناس حوالي عن أشياء كانت عم تصير معاهم، وإشي مشترك بين كل القصص اللي كنت عم بسمعها إنه ما كانوا عم بيقدروا يحكوا للناس، وكانوا كثير خجلانين من حالهم ومن اللي صار معاهم. ما كانوا يقدروا يحكوا لأي حدا لأنهم كانوا خايفين من ردة فعلهم وإنه الناس ما حيصدقوهم. وكمان كان في إشي إنه كثير من الناس اللي صار لهم تحرش كانوا يحسوا حالهم إنهم مش قادرين يحكوا لا، وإنهم مش عارفين كيف يتصرفوا بهاي الحالة. فهذا الإشي بخلي عندهم إنه شعور بالذنب بعد ما يصير الإشي. فكان الموضوع كثير مضايقني، وأنا حابة إشي يتغير، وبس عارفة إنه ما حدش مستعد يحكي عن الموضوع. بصراحة لما خطرت لي الفكرة إني أعمل جوردن سبيكس أب وإنه أعطي هدول البنات فرصة يحكوا، ما كنتش متخيلة حجم الرياكشن اللي حيجي من وراء هذا الفيديو. بس عملته لأنه كان موضوع إنه I'm passionate about it، وكان موضوع لازم ينحل ولازم ينحكى فيه. وبس بعد ما نزلته يعني وبعد ما وصلني الرياكشن بعدين، هون أظن لاحظت لأول مرة قد ايه هذا الشيء كان انه نيدد بالاردن، قد ايه الناس كانوا عم بيستنوه وكانوا محتاجينه. هو بلش حوار على تويتر، وحتى شفتي رؤية عملوا تقرير عنه، وأظن في عندك 25,000 مشاهدة على يوتيوب. أنت حكيتي ما كنت متوقعة يوصل، إيش كانت ردة فعلك لما شفتي قد إيه وصل؟ يعني هو أنا عملت هذا الفيديو بمساعدة عمر فتح الله وخالد غبيش. خالد غبيش ساعدني بالتصوير، عمر فتح الله هو اللي عمل الأديتنج كلياته. فكنا يعني إحنا كلاتنا هيك 3 طلاب، عمرنا 17 سنة. فيعني لما عملنا فيديو ما توقعناش إنه يبلش موفمنت كاملة وإنه نص الناس يصيروا يحكوا فيه. فإنه كنت إنه حابة يعمل تشينج بالأردن، وحابة يصير في رياكشن، حابة إنه يساعد الناس، بس ما توقعت يجي بهذا الكم الكبير، الحجم الكبير. فمع إنه حكوا لي يعني حكى لي الأديتور إنه this is gonna spark an entire movement، بس it was very surprising لما صار. كان بدي أسألك كيف تمشينا بالبروسيس عشان تلمي القصص اللي قرأوها بالفيديو وعشان نصور الفيديو، وكيف شفتي عن أونلاين؟ هلا لما طلعت الفكرة عشان أجمع القصص وقتها، زي ما حكيت لسه ما كان عندي حتى following على تويتر، ولا كان عندي يعني ما كنت متوقعة يكون إشي إنه الناس كلها بدها تشارك فيه. فعملت سيرفي يكون anonymous، وكتبت short message وبعته لأكثر من بنت بعرفها وما بعرفها، يعني through Instagram وواتساب in general بنات يعني mutual friends. وهدول البنات بعتوهم لبنات أكثر، وكبت spreading هيك إنه البنت بعتها لبنت ثانية والبنت بعتها لبنت ثانية. فصار في أكثر من بنت يعني across الأردن كلها من أكثر من منطقة عندها سيرفي. ويعني مش عارفة، أظن كانوا بيستنوا بهاي الفرصة إنه يقدروا يحكوا عن هذا الموضوع وارتاحوا لي. فأكثر من واحدة يا بعثت لي القصة أنا شخصيا وأنا إنه حكيت معاهم وبالأخير حطيتها بالفيديو، يا طبعا مع their permission. وفي منهم بس نزلوها على السيرفي وكانت anonymous.
وبالاخير جمعنا القصص، اخترنا كم من واحده انه اكثر، يعني في اشياء كانت كثير سيميلر، فحاولنا نختار شيء يعبر عن انه معظم البوبيليشن. واختارت كم من حدا يقرا القصص وبلشنا نصور. وانا اللي فاجأني بعد ما شفت الفيديو هو اولا انه كثير من القصص صاروا باماكن عامه المفروض تكون امنه، مثل بالمول او بالمدرسه. وثاني شيء هو انه من المتحرشين كان في ناس قراب على الضحيه من اصدقاء واقارب. فبرايك شو صفى اجراءات اذا اصلا صفى لازم تاخذها البنت مشان تقدر تمشي بامان وبراحه بشوارع عمان اللي المفروض يكون اصلا حقها الشرعي؟ يعني هو هذا الاشي اللي احنا، ما هو بالضبط، نحن هذا اللي اكثر شيء مضايق نص البنات، انه هذا بالنهايه بيتهم، وهاي بالنهايه بلدهم، مدارسهم، حتى بيوتهم بالبيت. يعني في كثير ناس زي ما سمعنا بالفيديو كانوا جيرانهم، كانوا قرايبهم، عائلتهم. يعني البنت المفروض هذول الناس يكونوا اقرب ناس إلها، ومفروض هي ترتاح لهم، وبالعكس هم اللي يحموها من الاذى، مش هم اللي يروحوا يتحرشوا فيها ويستفيدوا من ضعفها. ف كان لازم ينحكى بالموضوع عشان نغير فكرة الناس إنه الحق على البنت، والحق على شو بتلبس، والحق على أي ساعة بتطلع وين بتطلع. لأنه كثير ناس بيصيروا يحكوا إنه هي حطت حالها بهذا الموقف، بس بكثير من المواقف هاي هي كانت ببيتها. يعني هي الموضوع مش شغلة لبس، ومش الموضوع هي وين كانت طالعة وإمتى كانت طالعة ومع مين. هو موضوع بس قلة احترام، موضوع إنه بهذا المجتمع في كثير أشياء بتصير زي هيك، بس إحنا من كثر ما إحنا خايفين نعترف إنه قصة السمعة وقصة الشرف هاي عنا كتير مهمة، فبصفي ما حد بيحكي عنها، وبصفي كتير أذى للبنت. فأنا مش، في ناس حكوا لي إنه من خلال هذا الفيديو أنت عم بتخربي سمعة البلد، بس أنا بالعكس هدفي ما كان أخرب سمعة البلد، هدفي كان أحسن البلد وأخليها مكان أأمن. لأنه إحنا إذا إنه عم نمثل إنه هو ما هاي الأشياء ما بتصير، هاي ما بتخلينا بلد أحسن، بس بتخلينا يعني عم نحكي إنه إحنا بلد منيحة، بس بالنهاية كثير أشياء عم بتصير من وراء ظهرنا. يعني ايش كانت رأيك بردة فعل الناس للفيديو؟ في شيء سبيسيفيك لفت انتباهك من الناس كانوا عم بيحكوا؟ هلا أنا كنت صراحة مستعدة إنه كثير ناس اللي حوالي، يعني أهلي ومدرستي وأصحابي كلهم حكوا لي إنه لازم أكون جاهزة تسيف هيت، والكومنتس اللي هي إنه مش عاجبها الفيديو، مش عاجبها إني أنا فاتحة الموضوع، وتوقعتها صراحة. بعدين لما نزلته يعني البوزيتيف فيدباك كان كثير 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 أكبر من النيجاتيف، وعدد البنات اللي بلشوا جد يحكوا عن قصصهم، أنا هذا اللي كثير فاجأني. لأنه توقعت الناس تسبورت الموفمنت وإنه يحبوا الفيديو، بس ما توقعت إنه جد تسبارك تشينج، وإنه جد الناس تستارت تسبيك أب ويحكوا عن قصصهم ويبطلوا خايفين. يعني في كثير ناس بلشوا يحكوا لعائلتهم الأشياء اللي صارت معهم من قبل. في كثير ناس نزلوا على تويتر وإنه لاحظت قد ايه الكوميونتي صارت اكبر، كلاتنا خلص اتفقنا على هالموضوع الواحد، انه despite كل الديفرنسز اللي عنا اياها. واظن كثير ساعد من البنات انه يشوفوا انه كثير ناس ثانيين واجهوا نفس الصعوبات اللي هم واجهوهم، انه هم مش لحالهم، وانه هاي الاشياء كثير عم بتصير ولازم توقف تصير. ومش بس البنات انه ارتاحوا لما قرأوا القصص، بس كمان اظن فتحت عين الناس اللي ما كانوا عارفين انه هاي الاشياء بتصير بالاردن، خلتهم تلاحظوا انه لا هي بتصير، ولكل حدا حواليك. يعني حتى لو انت مش ملاحظ، هذا الشيء ممكن يصير لاختك ولا صاحبتك ولا امك ولا كل حدا حواليك من قرايبك. وكمان مشكله بينت بالفيديو هي انه كثير من المتحرشين ما حتى بيعرفوا انه اللي عملوه غلط، او انه هذا يعتبر تحرش. مثل ما بين الفيديو كثير من الضحايا من كبر الصدمه او التروما ما قدروا انه والله يحكوا لا، او انه يصرخوا او يهربوا. وكمان كثير منهم بعد الحادثه حتى ما بيرضوا يحكوا عن تجربتهم خوفا من ردة فعل الناس مثل ما حكيتي. فهل هي برايك هي مشكله اجتماعيه نحن بنواجهها بالاردن، او هل هي شغله حتى اكبر من هيك؟ لا، هاي مشكلة عالمية وأكبر من الأردن وأكبر من كلياتنا. بس إنه المتحرش بيقول لك إذا هي ما حكتش لا، أو ما ضربتنيش أو ما صرخت، ممكن هذا معناه إنه هو رضا. بس هو حتى لو هي ما حكت لا، مش معناها إنه هي راضية عن اللي هو عم بيعمله. لأنه كثير من الناس إنه سايكولوجيكلي وقتها زي فريز، وإنه بيعرفوش يعطوا رياكشن، ومرات بيعلقوا من الخوف ومن الصدمة.
فعشان هيك لانه كثير عندنا كونسبت انه لا هي ما اعترضت وهي كانت قابله، وانه كثير من المتحرشين بيكذبوا البنات اللي بيواجهوهم. بتصير البنت خايفه تحكي وبتخاف انه الناس يلوموها على اللي صار لانه هي ما قدرت تدافع عن حالها ولانه هي ما قدرت توقفه. بتصفي هي حاسه انه ذنبها وانه هي ما حكت لا وما قدرت توقفه بالنهايه. ف بتحس انه هذا ما حتى كان تحرش، بس بالنهايه اي شيء ما كانت بدها اياه واي شيء ما كانت راضيه عنه هذا بيكون اسمه تحرش، whether هو physical او verbal او mental او اي نوع تحرش. اذا خلاكي تحسي انك انت مش بامان واذا حطك ببوزيشن انت ما كنتي قابله فيها، هذا اسمه تحرش. وإذا كانت متحرشة بنت ولا ولد، وإذا كان فيكتيم ولد ولا بنت، التحرش بيصير لكل حدا من كل الأعمار. في كثير ناس زي ما هلا حكيتي بيلوموا البنت بالحالات على مثلا لبسها، او في ناس بيقولوا لك احنا بالاردن شعب محافظ متدين مستحيل هيك في اشياء بتصير. كيف بتحكي احسن طريقه بنقدر نوصل لهدول الناس؟ ايش بتحكي لهدول؟ ايش رسالتك لهدول الناس؟ كثير من الناس اصلا بعد ما نزل الفيديو غير انه هدول some of the negative comments كانوا يحكوا انه لا هاي القصص كذب وهذا الاشي ما بصير بالاردن. بس يعني هدول الناس اظن بس مصرين انه ما يعيشوا بواقع هم مرتاحين فيه، واقع ما في هاي الاشياء ما بتصير فيه. بس هو بتصير للي حواليك، وانت المفروض تفهم هذا الاشي لانه احنا ما عمرنا حنتطور وما عمر هالبلد حتتحسن اذا احنا ما عم نواجه هاي المشاكل. واظن يعني انا هذا اللي حاولت اعمله بجوردن سبيكس اب بارت 1، وهلا ان شاء الله ببارت 2 كمان، انه اوصل لهدول الناس انه هذا الاشي كثير طبيعي، وانه هو عم بيصير حواليك، واذا انت عاجبك ولا مش عاجبك هو عم بيصير. وانت بدل ما انك تحكي انه تديناي its existence، المفروض تحاول تساعد، المفروض تحاول توقف اذا بتشوف هذا الاشي عم بيصير حواليك. يعني كثير ناس بعد ما نزل الفيديو حتى شباب وبنات لاحظوا انه اكثر من مره هم شافوا بنات عم بتحرش فيهم بالشوارع وضلهم ساكتين وما قدروا يحكوا إشي. وبعد هذا الفيديو بعد نزوله بعد جوردن سبيكس اب لاحظوا قد ايه الموضوع ممكن ياثر على البنت، وصاروا بدهم يساعدوا وصاروا بدهم سبيك اب اجينست حتى لو بيشوفوه، حتى لو هو الموضوع ما عم بيصير فيهم هم. اظن يعني انا اكيد ما حغير اوبينيون الكل، بس يعني كانت بدايه منيحه. الحمد لله. كمان هيك مشاكل مثل التحرش الجنسي يعني ما لازم تقاس بالارقام يعني. فلا تجي تحكي لي مثلا هذا البلد، يعني شوف هذا البلد او احمد ربك انه نحن مسافرين بذاك البلد مثلا. فهي مشكله طالما موجوده لازم نلغيها تماما. حتى اكيد الارقام بالاردن بتبين مرات اقل من ارقام التحرش مثلا ببلاد اوروبيه. ما بيعني شيء غير انه الكلتشر عندنا بالاردن كثير بيعملها صعب للفيكتيم انه يطلع يحكي ضد اللي صار. انا دائما بحاول نبعد عن الارقام والريبورتس اللي عندنا اياهم بالاردن. هاي المشكله. بالضبط I completely agree. عشان انه بس عشان الرقم الريبورتد قليل مش معناها انه رقم الهراسمنت قليل، بس انه البنات خايفين يحكوا لانه in this culture خلص كل حدا ركز بمخه انه البنت اظهار فيها إشي معناها الحق عليها، وانه صار في مشكله بشرفها وسمعتها، وكل الناس خايفين من هذا الموضوع فبيخبوا ما بيحكوا. بس هذا مش معناه انه الهراسمنت ما بتصير، بس معناها انه الناس ما عم بيحكوا عنه. هلا عشان نحاول نوصل الأردن لواقع ما فيه تحرش، إيش برأيك أحسن طريقة نمشي فيها؟ هي حلول اجتماعية أو حلول قانونية أو سياسية؟ هلا طبعا لازم يكون في حلول قانونية، وأظن هي في already حلول قانونية، بس أظن لازم be implemented ولازم يتشدد عليها، مش بس تكون مكتوبة. المفروض إنه جد take action إنه against it. وغير هيك اجتماعية لازم الأهل يوعوا أولادهم من الأول، وإنه هاي التربية الميسوجينستيك اللي محطوطة بكل ولد يعني in the Arab world mostly، إنه السكسزم بين البنت والولد، وإنه الباور that goes to the male أكثر من الفيميل. وإنه من الأول بدل ما نعلم بناتنا إنه البسي وتطلعيش بالليل ونضبي، يعني طبعا لازم البنت تحافظ على إنه تحمي حالها، بس بنفس الوقت لازم الولد يتعلم إنه يكون عنده ريسبكت للبنت، وإنه ما يقرب عليها، وإنه بس يكون في كونسنت دائما، وإنه يتأكد إنه
كل شيء عم برضيها، انه هاي هو basically a sense of entitlement to me، انه الولد يشوف بنت بالشارع او بنت تشوف ولد بالشارع وتبلش تنادي عليه وكات كولينج. هاي بس entitlement، انه انت ما عندك، انت او انت ما لك حق to make that person feel uncomfortable. اظن هو بس شغله education حتى بالمدارس وبالاهل، انه يعلموا اولادهم what respect is what consent is، وانه مش بس تعلم البنت تدافع عن حالها بس كمان تعلم الولد انه عشان ما تعطي البنت سبب تدافع عن حالها، وفايس فيرسا كمان for males and females. وعندك اي مشاريع مشابهه للمستقبل؟ هلا عم نبلش to work on part 2 كمان نفس التيم، which is targeting أكتر male sexual harassment أكتر من female، و toxic masculinity in the Arab world، وكيف كثير بنحكى للشباب إنه لازم يزلموا، لازم ما يبكوا، لازم إنه خلص الولد لسه أصعب له حتى يحكي if he got harassed بالأردن وبالArab world عشان في toxic masculinity، ودائما بصيروا يطلعوا له إنه بنظرة إنه هو ضعيف وإنه هو ما قدر يدافع عن حاله. فأنا بالأول كنت بدي أحكي عن male sexual harassment في part 1، بس لأنه كان وقتها project كثير صغير كان صعب ألاقي audience مستعدين يحكوا عن هذا الموضوع. بس بعد ما part 1 إنه كبر، وبعد ما الناس صاروا حتى يطلبوا part 2، يطلبوا إنه الناس إنه نحكي عن male sexual harassment، و I had the time عشان خلص يعني تخرجت وصار عندي وقت أحكي بالموضوع. فهلا عم نبلش نشتغل عليه، وإن شاء الله it comes out and it takes the next step to change يعني. إن شاء الله. شكرا مرة تانية راما لوجودك معنا، وبتمنى لك التوفيق بإذن الله بأي مشروع رح تشتغلي فيه بالمستقبل.